القمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام ما شاء الله سبحان الله سبحان الله والحب ذو العصف والريحان والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله جزاك الله سبحان الله فبأي